خايب انت صدق مخيبين وما عندك عرفه، ولك سلمه ومصدر الديوان والواد مسلم عليك وتاخذ من خاطرك وانت قاعد تعلف هنا. شنو انت خبيل ثور؟ انا مو مو شانك يا هو انا ذاكر. قم شوي، امشي شوي، امشي شوي. شوف عمي ايش كثر نفسيتك طيبة، هاللحم طيب. ولك يا طيب هذا بويا النوب ما خلك شيء ولحم. لا يا ثور يا النوب الوزرة زينة زينة، انقطع قلبي النوب انا هم ما اكل انا. لا ما اريد ولك من ايدك، انا اكل من ايدي. ولك بس بدل. ولك دمشق، ولك دمشق. انا اعلمك اليوم. بس. ولك تا غير جدك الميت، تا هو جدي لو جدك. شو تسوي؟ جوعان انا جوعان. مخلي ماكو مخلي هاي الشحم ما كلهن، شو مخلي ما شاء الله ما كلهن كلهن. قم لك. لا تقتلني. لا انا قلت لك. لا ابوي شو قلت لا، لك؟ لا، لا تقتلني. لا، لا، أرد أسوي روح لك. جدي، لا، أبوي لا جدك. لا، روح جدي، لا تقتلني. لا تقتلني. هشام، انتم وين دهورتوا الولد؟ خالي؟ صحيح انت خالي، لكن مثل ما قال ابوي، لا تدخل روحك بسالفة ما تخصك. يا ولك الدور انت علي. انا هم وياه الدور. إيه. خالي الله يطيح حظكم. اجوا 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 اجوا. لا حول ولا قوة الا بالله. لا لا لا. عيب بس. مقصور على جده. لا مش على جدي. شو علي من؟ بلاك عم حذيف طقاني. بسك تبسك تبسك بسك. ها ابويا وين لقيته؟ لقيته يعلف. الحلال. لا روحه. كان هو واحد هم جوعان. ولك اسكت انت، لا تدافع عنه. يلا اخوي يلا تحمل تحمل. ابوي هم مثل ابوك، ولو انا اسمع عن ابوك كان زلمة حيل. ها؟ لكن مو احيد من ابوي. شو تقول خالي؟ ولك.